يوم من الايام امي دزتني على بيض واجيب لك طبقه مال بيض. يعني بالطريق باوعتك وحده ما عجبتني. ذبها. يعني بعد قلت خل اوصل البيت هيك حطيتها على سواد. قلت لها امي خل اذبها. ذبها. امي قالت لا لا تذبها. يصير حقها صرف فلوس شلون يذبها؟ المهم قعدت الصبح دريت تريت تحت الثلاجة والقى لك الطبقة وهاي البيضة على سواد. السوداء. او يطلع من عند ديناصور صغير هيك صبيعي. قلت له يبا مو قلت لك خل اذبها؟ قلت لها انت. قال اذبها، قالت لا يبا خلي يلعبون بيه الجهال. اي اي تلهون شدوا خيط احسن من الايباد وما ادري شنو. شدوا خيط يلعبون بالحديقه. وهناك واسمع لك دبيج. احنا تعرف احنا منطقة شعبية والعالم تصيح شكو شكو ديناصور. وين هذا الديناصور؟ بالمنصور. مو احنا قريبين، طب على المنصور قريبه. ها يابا يعني مو لبيتكم. لا مو لبيتنا برا. وشلون رجل عليه كبيرة سوى هيك رجله شلب بظفره جسر باب معظم. اي الرجل الثاني يكبس هيك يمين معلق. قلت له لا ذاك اليوم صلحوه. دفعت هيك على الجادريه ويخبط لك الجادريه كلها بيده. جاني مطين يبكي بات عليه طلع ديناصوره. مو ديناصور. اي ديناصوره عرفتها يعني مخلي حبرة. ديناصور يخلي حبرة. لا بس هي ديناصوره تبكي ابني. طلع هذا الديناصور احنا عبال الجالده يلعبوا بينا مثل ما امي ضيعتني. اي كانت تاخذه بحضنها وتبوسني منها على خدين وكانت تبك اخذت النخل وياها والكعب كل شيء اخذت وياها. قبت حمد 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 حتى عندها عندك بيضة خل اطلعها الخافي قبل علينا.